سلام اخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غنشارك معكم عجينه ديال الصابلي معتمده عندي وناجحه 100%. بالنسبه عندي هنايا 250 غرام ديال الزبده كيف ما كتشوفوا، 2 كيسان ديال السكر كلاصي او سنيده، انا دايره سنيده، ثاني ما غنعمروش مزيان كيف ما كتشوفوا. وعندي كاس من بودره الكاوكاو. المهم نتوما تقدروا تعوضوه بكاس ديال النيدو، تقدروا ديروا كاس ديال الكاوكاو كيف ما شفتوا، تقدروا كاع تستغناو عليه ما ديروا حتى حاجه. انا غندير كاس ديال الكاوكاو، بودره الكاوكاو. عندي نقرصه ديال الملح، بسم الله. الزبده تكون على درجه المطبخ باش تساعدكم في الخدمه، تجي الخدمه هي مريحه. خدموا الزبده مزيان مع السكر، بودره الكاوكاو. غنضيف 2 كيسان ديال الزيت، 2 كيسان لاروب، بالنسبه للنكهه انا هاد الصابلي غادي نخرج منه اشكال، واحد 3 صابليات او 2 او على حساب غنبقى نفيني. عاد ديك الساعه كل صابلي غادي نفكهو بالنسمه ديالو. مغنحتاجش ندير النسمه انايا في الصابلي، في عجينه الصابلي. عندي 3 البيضات، دابا غنضيف الطحين شويه بشويه. ونحاول الصابلي
نخلطو غير شويه بشويه، ما غاديش نعجنو، كيف ما خدمت الزبده مع السكر الزيت والبيض وبودرة الكاوكاو. نحاول انني نبقى غير نجمع شويه بشويه. كيف ما كتشوفوا نبقى غادي هكذا مستمره حتى نجمع العجينه ديالي كامله. صدقوني بان هذا كيف ما قلت لكم ما كنعجنهاش، كنحاول نجمعها غير شويه بشويه حتى كتجمع. كنحصل على عجينه الصابلي كيف ما كتشوفوا، ما تكونش قاصحه وما تكونش خفيفه بزاف ثاني. من بعد ما خليت العجينه ديالي ديال الصابلي ارتاحت ليا، غنقطع منها غندير بلاستيكه ونرد النص ديالها من الفوق، غنرش غير واحد شويه ديال الطحين باش نكمل الدلاك. غنقطع بهاد السيركل الدائري، حيت بغيت انا هاد السيركل بغيت ندير منو صابلي ديال النوكا. وعندي هاد الدلاك هذا تقدروا ديروه، تقدروا ما كاينش عندكم ما متوفرش تقدروا تستغناو عليه، ماشي ضروري، انا كاين عندي موجود غنخدم به. كنحاول نرش واحد شويه ديال الطحين كما كتشوفوا السمك قداش.
يسخن. طيب غير بلاتي عليها، الكلبوطه ناقصه شي شويه، طيب غير بالماء باش يطيب. ديالي من بعد ما قطعتو كيف ما كتشوفوا صفتو في اللاطه، وغنشغل الفران يسخن ونديرو الفوق حتى ياخد اللون ديالو، نهبطو لتحت يتحمر شويه ونحيدو. من بعد ما رديت الصابلي يطيب ليا في الفران غندوزو نوجدو النوكا. بالنسبه للنوكا عندي 50 غرام ديال الزبده، و50 غرام ديال الجليكوز، و50 غرام ديال السكر، و50 غرام ديال العسل، ما يعادل معلقه ديال الزبده كبيره كيف ما كتشوفوا. هانتوما مقببه، ومعلقه ونص ديال السكر، ومعلقه ديال الجليكوز كبيره حتى هي عامره، وجوج معالق ديال العسل ما يعادل 50 غرام، و100 غرام ديال الجنجلان او لوز كونكاسي او رقائق اللوز، المهم كيبقى الاختيار لكم. انا غنديرها بالجنجلان، غندير النوكا بالجنجلان. غنرد هاد العناصر كامله غادي نردها في القلبوطه حتى تغلى ليا، عاد غادي نضيف لها الجنجلان غير تبدا تغلى شي شويه هكا وغنحيدها. من بعد ما انسجمت ليا العناصر خليتها تغلات، بدات كتغلي وانا نحيدها في القلبوطه ونسجم ديال العناصر كاملين كما كتشوفوا. غنضيف ليها هاد 100 غرام ديال الجنجلان اللي مغسوله ومنقيه، وما نحمرهاش. كما قلت لكم تقدروا تعوضوا هاد الجنجلان باللوز كونكاسي او رقائق اللوز او كاوكاو كونكاسي. صراحه كتجي النوكا رائعه، كتجي مقرمشه ولذيذه. صافي انا نخليها العناصر ديالي تبرد ليا شويه، وغنديرها في السيليكون وندخلها للفران نخليها تبرد شوي. من بعد ما بردات ليا شويه النوكا ديالي كيف ما كتشوفوا، غنجيب واحد السيليكون هذا الماركه هادي كما كتشوفوا، وغندير واحد جوج معالق نديرهم في الماء، ونبدا نهز واحد شوي قياسي، نحط شويه بشويه، ما نعمرش انا كاع بزاف، ندير واحد الكميه اللي غندير على حساب باش تجيني في هاد الكاس. ما تحاولوش تعمروا بزاف باش ما يتزلع لكمش، باش ما تفيض لكمش فاش تكون طيب. كما كتشوفوا هانتوما كما كتشوفوا داك القياس ديالي اللي درت، وكيف ما قلت لكم غندخلها للفران، نشعل الفران وندخلها الفران من الفوق، نخليها طيب حتى ما تبقى تغلي صافي تحبس، وديك الساعه غادي نخرجها ونخليها حتى تبرد ونحيدها من السيليكون ديالي، ونعاود ثاني نفس الخدمه حتى نسالي كاع النوكا ديالي. بالنسبه للنوكا من بعد ما طيبتها وخليتها حتى بردات كيف ما كتشوفوا هي هادي كتجي مقرمشه ولذيذه، كنخليها حتى كتبرد عاد كنحيدها من السيليكون. هانتوما النوكا ديالنا هي هادي، غنحيدها وداكشي اللي بقى ليا غنعاود ثاني نعمر السيليكون ديالي وندخلو الفران ثاني من جديد حتى كنسالي كاع النوكا. كيف ما كتشوفوا دابايا من بعد ما طيبت الصابلي ديال النوكا هو هذا،
كيجي مقرمش وكياخد لون واحد. غندوزو دابا باش نفينيو الصابلي ديالنا. بالنسبه باش نلصق الصابلي عندي هنايا تقريبا واحد كاس ديال العسل العنبه، وعندي 125 غرام ديال الشوكولات بيض كيف ما كتشوفوا، وعندي معلقه صغيره ديال الموسم ديال النوغا. غندير الشوكولات يسخن ليا، بعد ما يسخن ليا دابا راه سخون غنزيد عليه الشوكولات كيف ما قلت لكم، وغنخليه يرتاح شويه عاد باش غادي نزيد الموسم ديال النوغا. انا من بعد ما خليته تا ارتاح شويه صراحه انا التعليقه هذه كتجي زوينه. انا كما قلت لكم الموسم ديال النوغا فيه واحد الريحه رائعه. بالنسبه للتعليقه ديالي هي واجده كما كتشوفوا. غنشد الصابلي ديالي ونحط فيه كما كتشوفوا، وغنبقى مستمره هكا. نثبتها هكا النوغا ديالي، شد الصابلي من هاد الجهه هادي، شد النوغا ماشي على هاد الوجه هذا، غندير هذا هنا. وغنبقى مستمره هكذا حتى نسالي كاع الصابلي ديالي نثبت فيه النوغا، وعاد ندوزو للكاناش اللي غنديرو فوق الصابلي. بالنسبه للكاناش ديال النوغا اللي غنديرو فوق النوغا، عندي هنايا 500 غرام ديال الشوكولاط بيض ذوبتو مع واحد 2 معالق ديال الزيت حتى 3 كما كتشوفوا، وعندي هنايا 3 المعالق ديال كاوكاو محمر ومحيد له القشره ونطحون مزيان كيف ما كتشوفوا. واللي عنده البخانيني ديال اللوز او ديال الكاوكاو يقدر يعوضو يدير 3 المعالق منه ديال البخانيني، 3 المعالق ديال البخانيني. انا عندي هنايا دايره غير كاوكاو محمر ونطحون مزيان حتى ولا معلك هكا. عندي هنا 3 المعالق كبار. كما كتشوفوا غنبقى نحرك حتى ينسجم ليا الكاوكاو مع الشوكولات. كيف ما قلت لكم اللي بغا يعوضوا بخانيني ديال اللوز يعوضوا، بغا يعوضوا بخانيني ديال الكاوكاو حتى هو يعوضها به. انا دايره انا غير كاوكاو طاحناه مزيان محمراه وطاحناه مزيان، وغنخلي الكناش ديالي حتى يبرد شي شويه عاد باش يمكن ليا نخدم به. من بعد ما الكناش ديالنا شد شويه راسو كيف ما كتشوفوا، غيمكن ليا دابا نخدم به. بالنسبه للبوش عندي هذا البوش هذا، المهم نتوما البوش يبقى لكم نتوما على حسابكم، على حساب البوق عفوا.
نعمل معكم كيف ما قلت لكم. كما كتشوفوا الاخوات كيسالك وكنعمر ثاني بشويه بشويه. فيكم ما سال ليا كنحاول انني كنمسح يديا بحال هكا. غادي نحاول انني نحط لكم شي وحدات في الطبله نخدمهم معكم حيت تيزلقوا ليا مع التبصيل، تيزلقوا ليا. اي بوق كان مسنن تقدروا ديروا به. وغنبقى مستمرة هكذا حتى نسالي كاع النوبة ديالي. كما كتشوفوا هذا هو الصابلي ديالي من بعد ما شكلته بالبوش ديال الحلوى. كما كتشوفوا كتجي رائعة صراحة، لا مذاقا ولا شكلا. بالنسبة للشكل النهائي ديالنا ديال الصابلي بالنوكا وكاناج هو هذا كما كتشوفوا. ما تبخلوش عليا التعاليق ديالكم باش يبقى يوصلكم كل جديد. نتمنى تنال اعجابكم، بارطاجيو مع الاهل والاصحاب.